السلام عليكم بنيتاتي ووليداتي، جميع اللي تيدخل قناة مامون بيبي. الله يحفظكم يحفظكم ويحفظ وليداتكم. انا جيت نقول لكم اليوم على اسم زروال اشنو دارت لي في ال trésor. انا خديت الفيزا، عطاوني الفيزا كندا، عطاتني الفيزا ديال 5 سنين باش نجلس في كندا. جيت صيفط لها، صيفط لل trésor، ال trésorerie générale ديال علال بن عبد الله فين عندي ال compte. صيفط لهم باش يصيفطوا لي la pension ديالي ديال كل شهر. هما موالفين تيصيفطوها لي ملي تنجي لهنايا. ودابا قالوا لي عايني، حنا غادي نجتمعوا ونصيفطوها لك. ملي اجتمعوا عيطت لهم، حيت هي حاضيه ال compte ديالي، عيطت لهم قالت لهم لا، ما تصيفطوا ليهاش حتى تصيفط لي ورقة ديال عام. واش انايا الفيزا ديال عام، واش انايا نزول 5 سنين ويديروا لي الفيزا ديال عام؟ واش المخزن هنا تيلعب؟ هنا ما تيلعبش المخزن. ازول 5 سنين ويدير له الفيزا د عام باش قالت لك عاد صيفط لي la pension ديالي. ايوا مساكن داروا جهدهم ولكن ما يمكن لهمش. قالت لهم لا، حتى تصيفطوا لها الفيزا ديال، حتى تصيفط لي الفيزا ديال عام. مالين الخزينة العام داروا جهدهم، ما مساكن ما اش غادي نقول؟ الناس طيبين، ما عندنا معاهم حتى مشكل، ما ماشي هما اللي ما بغاوش. ايوا دابا خلاتني بلاش بالعاني، غير بالعاني باش خليني بلا pension ديالي بلا والو. وانا عندي الدوايات تنشريهم بالتوامن. راه عارفه حيت مرضتني بالقلب، هي اللي مرضتني بالغاز، دارت لي الغاز مرضتني بالقلب هي هذيك. دابا تنشري خمسة دوايات qui me coûtent 200 euros par mois، سمحوا لي، 200 اورو في الشهر. ودابا خلاتني بلاش باش بالعاني باش نموت. ما غتموتيش. ولكن ربي كبير. ما غتموتيش. حنا تنشريو الدويات، حنا تنشريو الدويات. على ما حال هذا الشيء اللي غنقول لكم. هذه ما بغاتش تحصر مصائبها ومشاكلها لا عليا ولا على بنتي اللي مسكينه خارجه لا على صحتها، اللي دخلتها للقصر وردتها حاجة وشان هي وطاسيلتها وخوتها وخواتاتها. هادشي اللي غنقول لكم. هاد السيدة عندها الاجرام في القلب وفي المخ، خرجت على أمة سيدنا محمد وهي ما زالت تخرج على أمة سيدنا محمد. اللي عنده 80 عام تدخلوا الحبس. يكمل العمر ديالو في الحبس باش يموت في الحبس. واش عمركم شفتوا راجل عنده 80 سنة؟ محمد زيان. محمد زيان خرجته من بيته، تيعبد غير الله، تيصلي ويعبد الله، ما داخل شؤون ما داخل مشاكل، وخرجته من بيته. واش هادي بنادم ولا حيوان؟ انا بغيت نعرف. هادي بغيتها تعترف براسها بانها ماشي بنادم، بانها سبع مطلوق في الرباط وفي المغرب. خاصها تعترف براسها، خاصها تعترف براسها. كلشي الناس يقول لك هادي سبع، ملي تقبط راجل ديال 80 عام تيصلي ويعبد الله تخرجوا وتديه للحبس، وبلا اللي دايرة فيا ودايره في بنتي. قتلات لي الراجل، دار 10 سنين هو خدام عليها هي وخوتها، عمرهم ما تياكلوا اللحم حتى ولاو تيذبحوا جوج حواله في العيد. انا ما حال اش غادي نقول لكم. الله ينزل فيها الحق، يا الله نزل الحق اسماء حبيبه عاجلا عاجلا. انا لله وانا اليه راجعون، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. سمحوا لي راني تنصدعكم كل ساعة يا بنياتي ووليداتي، وهادشي اللي غنقول لكم، راني عييت. خوتي. عييت. خوتي خواتاتي، الحمد لله الحاجة فاتحة ما هياش في الزنقة، راهي معايا. معززة مكرمة، ولكن الواحد تضرو في نفسه وفي قلبه مني تيشوف على ان الحق ديالو، الحق ديالها هي ما تعطاش ليها. الخزينة العامة ماشي la faute منهم، الغلط ماشي منهم، وهما الناس طيبين ما عندناش مشكل معاهم، ما تلوموهمش. فوق من راسهم كاينه حكيمة دولة المغرب اللي هي أسماء زروال بنت الشاوش بوشعيب زروال وحبيبة حديقي، هي مولات هاد المصائب الكحلة. هادشي اللي تطلب هي ما عنده لا ساس ولا راس. الواحد عنده 5 سنين ديال الفيزا، تقول له سير، قول سير رمي هذيك ال5 سنين وجيب لي عام renouvelable، un an renouvelable. هي تتلعب تما، تتلعب بالوزراء، تتلعب بالهذا، ب le peuple، بالناس، تتلعب بكل شيء وتتلعب في كل شيء، ويتسحب لها داكشي راه بحال هنايا، حتى هنا تسحب لها راه داكشي. حنا ما عندهمش هادشي، حنا ما عندناش هذاك الشيء هنايا، حنا ça marche pas بهذاك الشكل اللي تتمشى به هي. الحمد لله حنايا هذه دولة القانون، دولة الحقوق، ودولة الأمان، ودولة الاحترام ديال كل شيء، ديال الأمهات، ديال الزوجات، ديال الدراري، ديال الناس الكبار. حنا ما عندناش التلاعب اللي هي تتمارس في المغرب. المغاربة راهم لو كانوا ماشي هي اللي تتحكم فيهم تما في المغرب، لو كان راه دايرين القانون وراه ما يخليوش هذيك الفوضى. هذيك الفوضى ماشي المغاربة اللي دايرينها، هذيك الفوضى هي اللي دايراها. والدليل على ذلك راكم شفتوا الملك تسرق. واش عباد الله كاين شي دولة في العالم اللي الملك ديالها تيتسرق والاخت ديالو الاميرة حتى هي تتسرق وما كاين مشكل؟ donc هادشي يدل على ان راه كاين تما le désordre. ولكن على محل الله هو اللي غادي يتكلف بهذيك المجرمة اسماء زروال بن الشاوش بوشعيب زروال وحبيبه حديقي. خوتي خواتاتي، كاينه واحد الفيديو غادي نحطها لكم نور هاد الفيديو هادي، راها ما يمكنش كلشي يدخل لها. راني واحد الفيديو فيها واحد شي كلام خطير جدا، خطير وللغاية، واسرار خطيرة، بلا ما نقول كلمة حجاج ودلائل، ولكن كاين روابط، غنحط روابط تما او رابط اللي هما زعما كحجة على ان راه داكشي المعلومات موثوق منها. alors هذيك الفيديو هذيك ملي غتجي من مور هذه غيدخلوا لها غير الناس اللي مشتركين في القناة. انا ما بغيتش هذيك، لاننا ما تنقلبش على الشهرة بهذيك الفيديو، تنقلب على الناس اللي بغاو يعرفوا شنو كاين يمكن لهم يدخلوا لها. اللي مشتركين في القناة من دابا فصاعدا داكشي اللي غنبقى ندير. كما تتشوفوا راه شتيو كاين اللي تيسرقوا الفيديوهات، تيديهم تيزوروهم وداكشي هذاك، علاش انا درت هادشي دابا. alors بعض الفيديوهات غادي يكونوا غير الناس المشتركين les membres ديال القناة، بعض منهم ماشي كلهم، وغنبقى تنحط لكم الفيديوهات. هادشي اللي كاين اخوتي اخواتاتي. غادي نوريكم بعد، وغندير لكم فيديو اخرى غادي تشوفوا واحد العجب اللي دايرة اسماء زروال، كيفاش تدخل كيفاش تتهاكي لكم التليفونات ديالكم، وكيفاش راه حصلتها بشرى بالمهدي وصورات كلشي وفضحاتهم على محل. خوتي خواتاتي شكرا، ديروا الدعم للحاجة فتيحه، ديروا لها ال like وديروا لها ال partage. الله يعاونكم ويحفظكم ويحفظ وليداتكم. هادشي اللي تنطلب لكم يا بنياتي ويا وليداتي، الله يحفظكم، الله يبعد عليكم شر البشر قد ما بعدت السماء على الارض، جميعا جميعا جميعا.